مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا. اليوم سنستكشف موضوعا شيقا ومختلفا عما هو معتاد في عالم كرة القدم. سنلقي نظرة على مشاهير في عالم كرة القدم الذين اتخذوا مهنة غير تقليدية خارج الملعب. ستكون رحلة مثيرة ومدهشة لاكتشاف مهنهم الفريدة وكيف استطاعوا تحقيق النجاح في مجالات أخرى. جيمي فاردي، عامل المصنع الذي أصبح نجما. كان هناك رجل شاب يدعى جيمي، كان يعمل في مصنع صغير يقع في الضواحي النائية لمدينة برمنغهام. كان جيمي شخصا بسيطا ومتواضعا، يعمل بجد ويبذل قصارى جهده في تصنيع الجبائر الطبية للأشخاص الذين يعانون من مشاكل في القدم. في الواقع، كان يوميا مليئا بالجهد والتعب، حيث يقوم بدوام كامل في المصنع من الصباح الباكر حتى المساء المتأخر. ولكن بالرغم من ذلك، كان لديه شغف آخر في حياته، وهو لعب كرة القدم. كان ينضم إلى فريق كرة القدم المحلي في المدينة، وكان يخوض المباريات خارج الدوري في كل فرصة يحصل عليها. كان يقضي أوقات فراغه في التدريب والتحضير للمباريات، وكل ذلك بمقابل بسيط قدره 30 جنيها فقط. في يوم من الأيام، حدثت مفاجأة كبيرة في حياة جيمي، حيث تلقى دعوة للانضمام إلى فريق كبير في الدوري الإنجليزي الممتاز. تألقه اللافت في المباريات المحلية لم يمر دون أن يلفت النظر، وتم اكتشاف موهبته الكبيرة. بدأت مسيرة جيمي نحو الشهرة والنجاح، حيث أصبح لاعبا أساسيا في فريقه الجديد وحقق العديد من الانتصارات المهمة. كما تم اختياره للعب في منتخب إنجلترا، وكان يمثل بلده في المنافسات الدولية. ولكن رغم كل هذا التألق والنجاح، فإن جيمي لم ينسى أصوله وماضيه البسيط. كان يتذكر دائما أيام عمله في المصنع، وكان يحن إلى تلك الأوقات البسيطة عندما كان يصنع الجبائر بأيديه الخاصة. وهكذا استطاع جيمي أن يصعد إلى قمة النجومية، ولكنه لم يخل عنه الشغف بالعمل الجد والتواضع الذي كان يميزه قبل أن يصبح لاعبا مشهورا. اليوم، يستمر جيمي في تحقيق النجاحات والتألق في مسيرته الرياضية. يعتبر من أفضل اللاعبين في العالم، وقد حصد العديد من الجوائز والتكريمات على مدار مشواره الكروي. ومن الجميل أن نرى كيف يستخدم شهرته ومكانته لمساعدة الآخرين وللمساهمة في المجتمع. بيتر شمايكل. كان بيتر شمايكل، اللاعب السابق في كرة القدم، رمزا للنجاح والشهرة. ومع ذلك، كان لديه قصص مذهلة خلف الأضواء الساطعة والملاعب الممتلئة بالجماهير. قبل أن يصبح حارسا في عام 1991 لفريق مانشستر يونايتد، عاش شمايكل حياة مختلفة تماما. كان شمايكل يعمل كعامل نظافة في دار الرعاية. كان يقوم بتنظيف الأروقة والغرف، ورعاية الناس الذين لم يعد لديهم من يهتم بهم. رغم أنه كان يلقب بالأستاذ على أرض الملعب، إلا أنه لم يكن يخجل من العمل البسيط والمهم في نفس الوقت. كان يعتبر عمله في دار الرعاية فرصة لخدمة الآخرين والمساهمة في الرفاهية والسعادة للأشخاص الأكبر سنا. كما كانت له قصص أخرى في حياته المهنية. قبل أن يصبح حارسا لفريق مانشستر يونايتد، عمل كمتدرب في تركيب السجاد. وفي أحد الأوقات، كان يبيع إعلانات في الصحف، وكان لديه متجرا خيريا للصندوق العالمي للطبيعة. كان شمايكل يعمل بجد ويسعى جاهدا لتحقيق أحلامه في عالم كرة القدم. وهكذا، بينما نشاهد اللاعبين المشهورين على الملاعب وهم يحققون النجاحات والألقاب، يجب أن نتذكر أنهم كانوا في بعض الأحيان يعملون في وظائف بسيطة ويركبون موجات الحياة مثل أي شخص آخر. إنها قصص تلهمنا وتذكرنا بأنه لا يوجد حلم كبير لا يمكن تحقيقه، إلا إذا كنا على استعداد للعمل بجد والتعلم من الخبرات التي نمر بها في الطريق. إيان رايت. كان شخصية لامعة في عالم كرة القدم والتلفزيون، ولكن هل تعلم أنه كان أيضا مغني موهوب؟ دعنا نحكي لك قصته الملهمة. في الثمانينيات والتسعينيات، كان إيان رايت لاعبا رئيسيا في فريق كريستال بالاس، ولعب أيضا لنادي أرسنال المشهور. ولكن بعيدا عن الملعب، كانت لديه شغف آخر يدق في قلبه، وهي الموسيقى. في فترة قصيرة من حياته المهنية، قام إيان رايت بكتابة وتسجيل أغنية واحدة فقط، وكان لهذه الأغنية عنوانا جميلا ومعبرا: افعل الشيء الصحيح.
كانت هذه الأغنية تعكس رؤية رايت الإيجابية للحياة ورغبته في أن يكون له تأثير إيجابي على العالم. ولكن قصته ليست فقط عن كرة القدم والموسيقى، فهو أيضا رمز للتحدي والتفوق في حياته الشخصية. بعد تركه كرة القدم، وجد رايت نفسه في مواجهة تحديات جديدة. كانت له مسيرة ناجحة كشخصية تلفزيونية في المملكة المتحدة، حيث استطاع أن يلفت الانتباه ويجذب الجماهير بشخصيته الساحرة وحضوره القوي. إيان رايت يعلمنا أنه يمكننا أن نكون ناجحين في أكثر من مجال في الحياة، فلا يجب أن نقيد أنفسنا بمهنة واحدة فقط، بل يمكننا الاستفادة من شغفنا ومواهبنا في مجالات متنوعة. عندما نعود إلى الوراء في الزمن، نجد أن ستيوارت بيرس لم يكن مجرد لاعب كرة قدم موهوب، بل كان لديه قصة مثيرة وغريبة تجعله يبرز بين اللاعبين الآخرين. كانت بدايته في الحياة مختلفة تماما عما هو معروف عن لاعبي كرة القدم المشهورين. ولد بيرس في عائلة بسيطة في إحدى ضواحي مدينة نوتنغهام البريطانية. منذ صغره، أبدى اهتماما بالأشياء التقنية والكهربائية. كان يفضل قضاء وقته في تفكيك الأجهزة الكهربائية وإصلاحها. وعلى الرغم من أنه لم يكن لديه الفرصة للحصول على تعليم رسمي في هذا المجال، إلا أنه أظهر موهبة فطرية وقدرة استثنائية على التعامل مع الأسلاك والدوائر الكهربائية. في سن المراهقة، بدأ بيرس بالعمل كمساعد لكهربائي محلي، حيث تعلم الكثير من المهارات العملية والمعرفة الفنية. كانت هذه الفترة هامة في تشكيل مسار حياته المستقبلي، حيث أدرك أنه يمكنه أن يجمع بين شغفه بالكهرباء وحبه لكرة القدم. في أحد الأيام، وبينما كان يعمل في ورشة إصلاح كهربائية، التقى بشخص غريب يدعى كلوف، المدير الحالي لنادي نوتنغهام فورست. كان كلوف يحاول إصلاح بعض المشاكل الكهربائية في منزله، وقد استدعى بيرس للمساعدة. بصفة طبيعية، برزت مهارات بيرس واهتمامه الكبير بالتفاصيل، فأبهر كلوف بما قام به. لقد كان للقائهما تأثيرا كبيرا على بيرس. أدرك أن هذه هي الفرصة التي كان ينتظرها، فقدم لكلوف اقتراحا مثيرا: أن يصبح الكهربائي الشخصي لفريق نوتنغهام فورست. بالطبع، كان هذا اقتراحا غير مألوف تماما، ولكن كلوف شعر بأن هذا الشاب الموهوب قد يكون لديه ما يلزم لتحقيق فرق حقيقي في الفريق. تم قبول اقتراح بيرس بحماسة، وبدأ يعمل مع نوتنغهام فورست ككهربائي شخصي. كانت مهامه تتنوع بين إصلاح الأضواء في غرف تبديل الملابس وتوصيل أجهزة التلفزيون في غرفة المؤتمرات. لم يكن بيرس مجرد كهربائي عادي، بل كان يتمتع بشغف حقيقي واهتمام كبير بالتفاصيل. قام بتحسين نظام الإضاءة في الملعب وتوفير حلول فعالة للمشاكل الكهربائية التي تواجه الفريق. بعد سنوات من العمل كلاعب كرة قدم ناجح وكهربائي موهوب، قرر بيرس أن يكشف عن ماضيه السري ويتجه إلى طريق جديد. قرر ترك العالم الكروي والعمل كمدرب للشباب، حيث يمكنه مشاركة معرفته وخبرته مع اللاعبين الصغار ومساعدتهم على تحقيق أحلامهم في عالم كرة القدم. رغم التحديات والتضاربات التي واجهها، استطاع بيرس أن يثبت نفسه كلاعب كرة قدم مميز وكهربائي موهوب، وترك بصمته في قلوب الجماهير والمشجعين الذين شاهدوا إبداعاته على أرض الملعب. نايجل دي يونغ، الرحلة من اللاعب إلى رجل الأعمال الناجح، صاحب وكالة السيارات. في عالم كرة القدم، يعتبر نايجل دي يونغ واحدا من أبرز اللاعبين في مركز خط الوسط. لكن بعد تركه الملاعب، اكتشف دي يونغ شغفا جديدا في عالم السيارات. قرر استثمار شغفه بالسيارات ذات الدفع الرباعي وتحويله إلى نشاط تجاري مربح. أسس وكالة سيارات ناجحة تعمل في جميع أنحاء أوروبا والشرق الأوسط. مع صالة عرضه المذهلة المليئة ومجموعة متنوعة من السيارات الفاخرة، استطاع بناء سمعة رائعة في صناعة السيارات. لكن النجاح لم يأتي بسهولة. واجه دي يونغ تحديات كبيرة في بداية رحلته كرجل أعمال. ومع ذلك، استخدم خبرته ومعرفته في مجال كرة القدم لتطوير استراتيجيات العمل وبناء علاقات مهنية قوية. نايجل دي يونغ يعلمنا أنه يمكننا أن نحقق النجاح في مجالات متعددة إذا كنا مستعدين للاستثمار في شغفنا والعمل بجد لتحقيق أهدافنا.
وفي الأخير، وبينما نحن نشاهد قصص هؤلاء اللاعبين المشهورين على الملاعب وهم يحققون النجاحات والألقاب، يجب أن نتذكر أنهم كانوا في بعض الأحيان يعملون في وظائف بسيطة ويركبون موجات الحياة مثل أي شخص آخر. إنها قصص تلهمنا وتذكرنا بأنه لا يوجد حلم كبير لا يمكن تحقيقه إذا كنا على استعداد للعمل بجد والتعلم من الخبرات التي نمر بها في الطريق. إنها قصص رائعة تحكي لنا أن الأحلام يمكن أن تتحقق بالعمل الجد والإصرار، وأن النجاح لا يأتي فقط من المواهب الكبيرة، بل من التفاني والعزيمة أيضا. أشخاص أصبحوا رمزا للأمل والإلهام للكثيرين، حيث يثبتون أنه بإمكان أي شخص تحقيق أحلامه بغض النظر عن خلفيته الاجتماعية أو الظروف التي يعيش فيها. لذا، دعونا نستوحي من هذه القصص ونسعى لتحقيق أحلامنا وأهدافنا بجد وتواضع، ونكون دائما على استعداد لخدمة الآخرين وإحداث فرق إيجابي في العالم من حولنا. لا يهم مدى الشهرة والنجاح الذي نحققه، بل يهمنا كيف نستخدم مواهبنا وموقعنا لمساعدة الآخرين وجعل العالم مكانا أفضل.